مرحبا بكم في ملعب مولاي عبد الله بالرباط في الحلة الجديدة ديالو، بعد اقتنائكم للتذكره ديالكم عبر المنصات المعتمده. نبغي نذكركم ان الولوج للملعب مرهون بتوفر كل شخص على تذكره خاصة به، شحال ما كان العمر ديالو. بالنسبة للجماهير القادمة من الدار البيضاء عبر الطريق السيار، او الاشخاص القادمين من مدينة الرباط عبر شوارع الحسن الثاني او النخيل، وحتى الجماهير القادمة من مدينة تماره عبر الطريق الوطنية ومن جميع مدن المملكه، غادي تلقاو رهن اشارتكم زوج مرائب لركن سياراتكم، واحد في شمال الملعب والثاني في الجنوب ديالو، والولوج ليها مرهون بتوفركم على شارة ماكارون بالاضافة لتذكره المقابله. وهناك ايضا اماكن للركن في الحي الاداري الجديد. والوصول للملعب مشيا على الاقدام من حي الفتح غادي تلقاو ممر تحت ارضي يؤدي مباشرة نحو شمال الملعب، ومن حي الرياض غادي تلقاو زوج ديال الجسور، واحد يؤدي مباشرة نحو شرق الملعب والاخر للجنوب ديالو. وفي الطريق غادي تمروا عبر مجموعة من نقاط المراقبة لضمان سلاسة الولوج للملعب في احسن الظروف. الوصول للمكان الخاص بكم واللي اختاريتوه اثناء اقتناء التذكرة ديالكم كيتم عبر الولوج من واحد من مداخل الملعب، ثم البوابة، ثم المدخل، ثم المدرج، واخيرا الصف والمقعد المشار لهم في التذكرة. وطيله هذا المسار هناك فرق مكلفة بمساعدتكم وتوجيهكم حتى تلقاو المقعد المخصص لكم اللي احترامه الزامي. مباراة ممتعة.